شاء الله تكونوا بخير وبصحة وعافية وراحة البال يا ربي. وهذا الفيديو يلقى الكل بخير ان شاء الله. اليوم العزات نتاعي جيتكم بسبوسة ولا اروع، غير بحبة بيض يا البنات، والله نديروا اطيب بسبوسة. والسر اللي توجور انا نزيدو في الشربات يا البنات، تتبعوا معايا وشوفوا مليح كيفاش ندير الشربات. البسبوسه نتاعي تجي روعه المذاق نتاعها روعه. هذا اللي يخلي الجميع توجور كي يذوق البسبوسه نتاعي يطلب مني الوصفه ويطلبوا مني حتى نعاود نديرها لهم. الوغ تبعوا معايا مليح الفيديو يا البنات وشوفوا كيفاش واش نزيد بليتو للشربات نتاعي باش تجيني فريمون روعه. اطيب بسبوسه يا البنات راح نديروها غير بحبه بيض يا البنات، صدقوني تجيكم بسبوسه ولا اروع. رايحين تجربوها، ما راكمش رايحين تتخلاو عليها. خلاص يلا يا البنات، جميع واحد حب يشوف الوصفه نتاعي تاع اليوم تاع البسبوسه يروح يدير لي لايك يا البنات ويرجع يشوف معايا الفيديو للاخير. نتمنى مشاهده كامله يا البنات هكذا باش تدعوني. نقولكم يلا كامل يا البنات لايك البنات لايك وتبعوا معايا الفيديو. دموعي تسيل وقلبي ببابك باك ذليل فذنبي كبير. الحبة تاع البيض نتاعي راح نزيد لها نص كاس تاع سكر، نخلطها حتى لا تاعها شوفوا تولي كلام. عندي حبة تاع البيض تتبدل لاكولور تاعها تماما مع داك السكر، تولي عندي كومين كريم. راح نزيد الحليب نص كاس دائما العبر تاع داك الكاس، نص كاس تاني تاع زيت، هنايا تنمو فيها غير حبه بيض. اللي ما عندهاش القارص قادره دير غير مغرف لافاني وما تجيش تريح خناص ريحه القارص. لو تجي فيها نكهة الليمون تجي روعة. راح نبدا نضيف السميد تاعي. هنايا عندي سميد موايان، راح ندير كاس. نزيد زوج خمارة تاعي، اسهل بسبوسه راكم رايحين ديروها. وكنت درت معاكم في فيديوهات سابقه بسبوسه بالليمون، وكنت درت معاكم بسبوسه بنوات كوكو. يعني عندي انواع بزاف تاع البسبوسه ان شاء الله في الفيديوهات القادمه توجور نحاول نوع لكم. وعندي نص كاس تاع فرينه.
نخلط مليح، نمزج مليح المكونات. هنايا نتوما سا ديبون الكاس اللي تعبروا به. اذا شفتوها فريمون مازالت شويه خفيفه، الخليط مازال شويه خفيف، تقدروا تزيدوا حتى 2 مغارف سميد. شوفوا كيفاش يولي عندنا. راح نزيد له كميه تاع كاوكاو ايفيلي، ونجيب البلاطو تاعي اللي حندخلو للفرن. بيان سور نكون شعلت الفرن تاعي يسخن. دهنوه بالزيت لا بالزبده، نتوما ما حبيتو. راح ندير الخليط وندخلو قباله للفرن. فوالا هكا، وراح نديها للفرن. النار قبل ما ندير البسبوسه، جيت دخلت البسبوسه فوق النار نحيتها. والسر اللي توجور انا نزيدو في الشربات تاعي والبسبوسه تجي روعه راح نعطيه لكم يا البنات، وان شاء الله تجربوها على طريقتي وماكمش رايحين تندموا. جيت تغلي عندكم هنايا 10 دقائق تنحوها، راح تزيدوا لها الكاس تاع المزهر. وانا واش نزيد لها يا البنات؟ توجور العسيله، ما نديرش الشربات وحدها اللي نطيبها، توجور نزيد لها عسيله. ندير لها 3 مغارف كبار معمرين. يا البنات جربوها على طريقتي والله ما راكمش رايحين تندموا عليها. تجميع واحد كل البسبوسه نتاعي اطلب مني الوصفه وكيفاش نديرها، وكاين والله داروها ونتحت لهم، وكاين قالوا لي درناها والبنه بغات تجينا كيما انتيا. هذا هو السر نتاعي يا البنات. الشربات راح تجيكم ماشي خفيفه وما تجيكمش ثقيله كي ديروا غير العسيله تاع الحانوت، راح تجيكم عسيله روعه يا البنات. هذه هي العسيله نتاعي، والسر اللي نزيدو توجور في البسبوسه يا البنات. نخليها بجيه تبرد حتى طيب البسبوسه نتاعي. كما راكم تشوفوا عندي دخلت فيها الموس، لقيتها طابت، راح نشربها بالشربات نتاعي. نفرخها كامل ديريكتومون. هنا الشربات راهي بردت عندي مليح. الشربات درت 2 كيسان ماء، كاس سكر، ودرت هاد لي طرونش تاع القارص. كي غلات 2 مينيت عندي يا البنات باش زدت لها فنجان تاع المزهر، وزدت لها 3 مغارف كبار تاع العسيله. السر اللي توجور نزيدو انايا، نخليها تشرب عندي مليح وتبرد. عليها شويه نواه كوكو، خليتها شربت كامل هذيك الشربات باش ندير لها من فوق. وبنت نواه كوكو البنات مع الكاوكاو ايفيلي اللي درتو لداخل، صدقوني روعه. وبالصحة والعافية.